صباح النور اختي. قولي خويا، لهنا كاين ناس demandent بزاف في رمضان. Par exemple واش يدومونديو الناس؟ شوفي، الاغلبية يطلبوا الفخ، gigot، الفخط هكذا، وكاين اللي يحب يدي الضلعه، les côtes تاع الغلمي باش يديروا الشوربه، وكاين باش يديروا اللحم، الكفتة، اللحم مرحي هكذا. و généralement اللحم مرحي ما يدوش اليوم، c'est-à-dire يدوه في la veille تاع غدوه من داك ان شاء الله رمضان، باش يديروا البوراك ويديروا المتوع. وتاع كل يوم، كل يوم واش يدومونديو؟ ماشي كل يوم، كل يوم ياكلوا لحم، شكون ياكل لحم كل يوم؟ ما شكيتش. كان يشري تاع 3 jours، 4 jours، يدير في الفريجيدار، يقول لك الغاشي بالك اللحم ما كاش. وشنو اللحم تاعنا حنا تاع بلدي تاع الجزائر هنا، مذبوح في الكاليتوس ولا في الحراش ولا في خميس خشنه ولا والبقري في نجيبوه مفريحه تاع بلاد قبايل. هاي لي عندنا. Bon، دوكا كيما les abats ما يمشوش هكذا. Bon، كي يبداو ياكلوا، يصوموا واحد السمانه ولا يعاودوا يديماريو في les abats، في الدواره والبوزلوف، ومن بعد تاكلوا دواره بوزلوف في رمضان؟ ياكلوهم، ما ياكلوهم ونصف رمضان ويروح حتى للعيد، ياكلوهم بزاف ويدوهم للعيد، كان يخبيه في العيد للعيد هكذا اختي. يا سيدي الوالي كنزور يا سيدي الوالي كنزور ويزيان نهاري في بلادك الباهية ويزيان. كاين الضلعه تاع البقري يدير 128، كاين البيفتاك ستاك يدير 170، الخروف كاين gigot يدير 150، الكتف يدير 150، الضلعه دير 145، اللحم المرحي يدير 150، بلدي بصح، كلش بلدي. صافي، المقولة تاع الوزير قالها باللي تاع هذاك تاع اللي يجيبوه من الخارج، هذوك اللي نقصوا لهم في la taxe وجابوا لهم من الخارج. اللحم هذاك مذبوح لهيه من البحر لهيه. هاي لك حنا تاع بلدي في السوق تاعنا غالي، حنا نشروه ب 120 للكيلو حي وندبحوه، صافي كنحوا له الدم والدواره وناخذ باش نعاودوا نوزنوا كاع la carcasse، ومن بعد حنا نجو هنا نفصلوا ونبيعوا، نديطايو ونحوا البيفتاك وحده، les côtes وحدهم، الكتف نديزوسيوه وحده، الجاري وحده، كل واحد ولا الاخر تاعو. شعب يحليلو، ماشي غادي تقولي c'est pas n'importe lequel اللي ياكل اللحم ب 150 ولا ب 160. الله غالب، الناس يروحوا يشروا تاع الخروفه هذيك يدير 120، الانثى هذيك حنا ما نذبحوهاش، شوفي كاع بالقرن تاعهم هكذايا. C'est pour ça اللي نبيعوا اللحم غالي، وكاين اللي يشري يحب ياكل الخروف، وكاين اللي يحب ياكل الخروفه، وكاين اللي يحب يخدم البقرة، وكاين اللي ما يخدمهاش يخدم الوكريف، وكاين اللي يخدم تاع الكابينه هذاك، وكاين اللحم يجوا في les cartons شغل الصبابط، فهمتي كيفاش؟ هاي اللي كيفاش. والاخير واش نقول لك، صحة عيدكم وصحة فطوركم هكذا. هاي صحة فطورهم وصحة رمضانهم وصحة عيدهم هكذا. سيدي عبد الرحمن يا صباح الخير مدام. صباح الخير. رمضانك. يسلمك تي زاده. راني نقضي نعميه تاع سمانه هكذاك. بسمانه. شلاضه، شريت البطاطا، هادو اللي تعرف حنا الجزائريين بطاطا لابد. شلاضه وشوية هادو تاع طوماطيش، شوية خيار. يعني كلشي متوفر. متوفر الحمد لله ما شاء الله. هذا دائما راني نجي نشري عنده، يعني ما شاء الله تلقاي، يعني كما تلقاي ياكل قليل كما ياكل كاع المستويات ان شاء الله ياكلوا. نخير هذا متوسط، ما نحبش ندير حاجة الكبيرة. هذا نشريه في رمضان، على بالي ماشي مازال وقته، بصح نحب نديرو مع شلاضه، نشويو لهم نديرو مع زيت الزيتون شيتهم. Voilà، دائما l'avance، دائما تخمم، دائما دايرة هذيك l'emploi du temps واش طيب كيما بعد ليلة رمضان. لازم دائما نخمم ثاني ليلة رمضان باش le plat هذاك مع السحور ثاني نوجد حاجة خفيفة للدراري باش يسحروا بها. زمان ما كانش، كان الراجل. كان الراجل، بصح دوك الله غالب، لازم يتعاونوا. الراجل راهو خدام، المراة يتعاونوا شويه، هذا شوية شويه. دوك الوقت ماشي كيما بكري، دوك الحياة راهي غلات شويه، لازم يتعاون الراجل مع المراة. كاين غاشي هنا. ايه، لا لا، ما شاء الله، عنده السلعة ما شاء الله، يعني ماشي غالية ولا الحق، وهما تانيك sont sérieux. يعني هذاك هو الصح. même اللي ما عندوش يمدولو. الوقت هذا. لا لا، ماني صح، ايه، même اللي ما عندوش كاين. يعني في الوقت هذا لازم تروحي تشري تلقاي ناس. ايه، justement، في الوقت هذا لازم تلقاي انسان كيما نقولوا اللي تشري عنده يكون serviable، كيما يقولوا يعرف كيفاه يواجب، يعرف كيفاه يمد، يعرف كيفاه يسربي ويعاون تانيك. لا لا، ils sont يعني يعاونوا الحق، يوقفوا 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 يعاونوك، لا عندك تدي ولا ما عندكش شدي الحق. إيه، مع قبيلة ديت الحشيش والبطاطا، الحشيش والمعدنوس والبطاطا. لا لا، 32 32. إيه. يا قامت لي 100,000 هذا كامل. لا لا، الحمد لله. تفضل. رمضان مبارك، صحة رمضانكم، صحة رمضانكم، وتصوموا بالصحة والهنا، إن شاء الله الشعب الجزائري كامل يصوم بالصحة والهنا.